Hallo, schönen guten Tag. Hier spricht Ahmed vom Kundenservice. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Hallo, ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. Da steht ein höherer Betrag, den ich nicht nachvollziehen kann. Ach so, darf ich bitte Ihre Kundennummer haben, damit ich nachschauen kann? Ja, die Nummer ist 1234567. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله عندنا فيديو يا جماعه مختلف ومهم جدا برضو زي اللي فات كده بالظبط. فالنهارده كده عندنا مكالمتين اتنين، او طبعا اتنين سيناريو من برضو مكالمات الكول سنتر بالظبط. فاول سيناريو النهارده ان شاء الله عندنا مكالمه مع كونتن عايز يعمل كانسلنج او عايز ان هو يلغي العقد بتاعه معانا. طب ليه؟ طبعا هنعرف ليه ان شاء الله دلوقتي مع بعض. وتاني مكالمه هتكون برضو عن الكونتن عايز اللي هو يعرف مثلا الغشنم بتاعه او الفاتوره بتاعته كانت عاليه ليه اول الشهر ده. فعارفين دول طبعا يا جماعه اي حد طبعا ان شاء الله فيكم هيشتغل في النت او الكلام ده كله، فده هينفعه جدا ان شاء الله النهارده. طب ليه؟ اولا كده دول حرفيا اكتر مكالمتين او اكتر طبعا مشكلتين بيجوا لاي حد شغال في مثلا النت او الخطوط او الحاجات دي بالظبط. فينفعك جدا ان شاء الله النهارده. السلسله دي مفيش حد او الفيديوهات دي مفيش حد عملها حرفيا على اليوتيوب خالص، فهيكون مفيده جدا ان شاء الله ليك. اهم حاجه بس ركز في كل كلمه بقولها، وبرضه حاول انك يعني تراجع او تسجل ورايا الجمل المهمه. وبرضه حاجه كمان ركز جدا برضه ازاي مثلا ان انا بساعد الكونتنت او ازاي مثلا ان انا بحل مشكلته. تمام؟ فكده طبعا رقم واحد اهم حاجه اكتب ورايا كل جمله مهمه بقولها. رقم اتنين طبعا ركز كويس جدا، وطبعا كالعاده صديقي حاول تجيب معاك كوبايه القهوه بتاعتك ويلا بينا. يلا بينا. Hallo, schönen guten Tag, hier spricht Ahmed vom Kundenservice. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Hallo, ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. Da steht ein höherer Betrag, den ich nicht nachvollziehen kann. Ach so, darf ich bitte Ihre Kundennummer haben, damit ich nachschauen kann? Ja, die Nummer ist 1234567. Vielen Dank, einen Moment bitte. Also ich sehe hier, dass Sie Ihr Datenvolumen überschritten haben. Deshalb wurden 5 Euro zusätzlich berechnet. Aber ich habe doch gar nicht mehr verbraucht. Verstehen Sie Deutsch? Ich verstehe Ihren Ärger. Lassen Sie uns gemeinsam den Verbrauch anschauen. Also wie ich gerade hier in meinem System sehe, Sie haben tatsächlich am 20. mehr Datenvolumen auf YouTube verbraucht haben. Und zwar haben Sie ein paar Videos hier natürlich nachgeschaut. Deswegen wurden 5 Euro, wie ich zuvor gesagt habe, berechnet. Ach so, jetzt ist es klar. Danke für die Erklärung. Sie haben mir weitergeholfen. Ich bedanke mich. Sehr gern. Möchten Sie vielleicht eine Zusatzoption buchen, damit sowas nicht mehr passiert? Nein, ich beobachte das erstmal. Und danke nochmal, ich habe keine Zeit. Ich muss jetzt gehen. In Ordnung. Wenn Sie noch Fragen haben, sind wir jederzeit für Sie da. رقم واحد طبعا في تحليل السيناريو التاني، وهو ان الموظف طبعا بدأ يعني يكلمه بتحية كده محترمة. طب ليه؟ طبعا ده حرفيا بيخلق كده نوع من الكلام الايجابي او من يعني الايجابيه كده في الحديث، فطبعا بتخلي الكونت برضه يحب ان هو يتكلم معاك. تمام؟ وبرضه لو هو مثلا داخل متعصب ولا حاجه هتهديه شويه بالانطباع الاول او بالجمله اللي انت قلتها في اول حاجه في المكالمه دي. طبعا تاني حاجه وهي مهمه جدا برضه في تحليل تاني سيناريو، وهي ان انت مثلا قبل ما تعمل اي حاجه في الكونتنت او مثلا قبل ما تعمل اي حاجه في الحساب بتاع الكونتنت، دايما قول له او خليه يديك رقم بتاع او رقم العميل او هو اسم الكونتنت نومه. طبعا ده مثلا كل عميل بيكون ليه رقم معين خاص بيه هو، فخليه يديهولك قبل ما تعمل اي حاجه في السيستم. طب ليه؟ عشان ممكن اللي بيكلمك طبعا يكون شخص غير اللي هو صاحب الاكونت ده، فطبعا الكونتنت نومه ده طبعا هي اللي حرفيا بتحدد لك هو صاحب الحساب ولا لا. فطبعا قبل ما تعمل اي حاجه في الحساب او في السيستم حاول تقول للكونتنت اللي هو يديك الرقم بتاعه عشان تعرف ان انت تشوف ايه اللي حصل عنده في السيستم. تاني حاجه طبعا وهي لما العميل بدا ان هو يتعصب شويه معايا، طبعا انا ما اعترضتش معاه خالص. امال عملت ايه؟ طبعا قلت له ich verstehe Ihren Ärger. طبعا ده مهم جدا برضه عشان انك بتبين الامباثي للكونتنت، او مثلا برضه يعني انك بتهديه شويه وبتبين له اللي انت فاهم ومتعاطف معاه جدا. فدايما قبل اي حاجه طبعا لما الكونتنت مثلا هو يتعصب شويه كده ولا حاجه عليك، طبعا عادي جدا ولا يهمك خالص. وبرضه حاول انك تتكلم معاه، قول له مثلا انا متاسف جدا، فاهم غضبك جدا، عشان طبعا تهديه وتبين ان انت متعاطف معاه. مش وطبعا ده اللي حصل بالظبط. فطبعا ده كان تحليل الموقف ده بالظبط. فان شاء الله طبعا يا رب تكون استفدت وركزت معاه بالظبط، وازاي مثلا احنا بنحل مشاكل الكونتنت من النوع ده. اهم حاجه بقى طبعا تكون يعني كتبت كل حاجه معايا بقولها بالظبط. فلو انت جاهز يلا بينا نخش على ثاني سيناريو. رقم واحد طبعا hier spricht Ahmed vom Kundenservice. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Guten Morgen. Ich möchte meinen Vertrag kündigen.
Das tut mir wirklich leid zu hören. Darf ich fragen, warum Sie kündigen möchten? Das Internet funktioniert bei mir nicht richtig. Es bricht ständig ab. Das ist natürlich ärgerlich. Ich sehe gerade, dass es ein Netzupdate in Ihrer Region gab. Können wir einen kurzen Test machen, bevor wir kündigen? Ja, was soll ich tun? Ich fühle mich total im Stich gelassen und von euch enttäuscht. Ich habe viel Geld dafür bezahlt, um ein gutes Internet zu haben. Aber das ist umgekehrt, das geht nicht. Ja, bitte trennen Sie den Router für eine Minute vom Strom und dann schließen Sie ihn dann wieder an. Okay, habe ich gemacht. Was soll ich jetzt noch tun? Ich habe doch keine Zeit. Super, bitte prüfen Sie jetzt die Verbindung. Na endlich. Jetzt ist es tatsächlich schneller. Höflicherweise bleibt es so und nicht wieder so schlimm, und ich bedanke mich von Herzen. Das freut mich sehr. Wollen wir es noch 2 Tage beobachten, bevor wir den Vertrag kündigen? Ja, das klingt gut. Perfekt. Sie erhalten außerdem eine Bestätigung per E. طبعا بقى ده هيكون تعليق كده بسيط او مثلا كده شرح طبعا مبسط للسيناريو اللي حصل معانا دلوقتي. طبعا اول حاجه دلوقتي في اول سيناريو ان هي مثلا لو لاحظت طبعا كويس هتلاقي ان الميت اربايت او الشخص اللي هو مثلا بيساعد الكوندن ما كنسلوش العقد على طول. امال ايه؟ ساله قال له فاغوم او في حاجه طبعا اسمها اوفن فراجن. يعني مثلا انت مثلا دلوقتي بتسال الكوندن بتقول له طب انت عايز تكنسل ليه؟ عشان مثلا يعني يتكلم معاك وانت طبعا في الاخر تساعده. تمام؟ او عشان مثلا انك تفهم حل المشكله ايه بالظبط. اي حد مثلا يخش مثلا يقول لك مثلا انا عايز الغي حاجه، عايز اعمل اي حاجه، اساله قول له فاهم، اتكلم معاه، خليه هو يتكلم معاك ويقول لك هو عايز يعمل كده ليه عشان يفهمك وتفهمه بالظبط. تمام؟ طبعا دي برضو حاجه مهمه جدا ركز فيها قوي. طبعا تاني حاجه لما هو قال لي مشكلته انا قلت له das ist natürlich ärgerlich، يعني طبعا ده معناه ان دي حاجه يعني صعبه جدا، حاجه بتضايق جدا على فكره. وطبعا دي برضه جمله مهمه جدا جدا. طب ليه؟ انت مثلا بتخلي الكوندن يحس ان انت حاسس بنفس احساسه، فلما تقول طبعا الكلمه دي بالظبط حرفيا هيحس ان انت فاهم او هيحس ان صوته مسموع، فبرضه هيفهمك وهيحب يتكلم معاك جدا. تالت حاجه انا وهو ان انا اقترحت له حل سريع، وهو طبعا ان هو يطفي الراوتر وبعدين يشغله تاني. طبعا ده برضه بيديله مثلا كده حل بالتحكم او حل مثلا ان احنا فاهمين مشكلته، وهو طبعا بدل الالغاء. تمام؟ فطبعا حاول دايما انك تحط وتعمل كل حل حرفيا تقدر عليه قبل ما تلغي اي عقد اللي كنت معاك مثلا في الشركه. رابع حاجه طبعا هو ان انا قلت له ان احنا طبعا هنكون معاك بعد يومين 2 ان شاء الله من المكالمه دي. طبعا دي برضو مهمه جدا. طب ليه؟ عشان مثلا بتديله احساس ان انت مثلا او ان انتوا مثلا كشركه معاه وحاسين بيه طبعا، ومش هتسيبوه خالص حتى بعد حل مشكلته كمان يعني. فيا جماعه طبعا حرفيا ديت سلسله ما حدش عملها خالص على اليوتيوب، فطبعا يا ريت اهم حاجه بس طبعا الاشتراك في القناه واللايك عشان يوصلك ان شاء الله كل حاجه جديده. طبعا ده تاني في السلسله اللي احنا عملناها حرفيا كده. احنا مثلا بناخد كده مكالمات من الكول سنتر، تمام؟ بنفهم مثلا ايه اللي حصل فيها بالظبط. انا مثلا بخلي المكالمه دي طبعا انا اللي بعملها بنفسي، تمام؟ فطبعا انا بخليها الى حد ما واقعيه اقرب للحقيقه بالظبط. فتمام؟ فطبعا ده كده يا عم مثلا اعتبره كورس ليك مثلا تاهيل للكول سنتر قبل ما تخش تشتغل ككول سنتر. اعرف مثلا ازاي مثلا المكالمات بتجي لك، تعرف اصلا ازاي انك ترد على العميل، ازاي مثلا انك تحل له مشكلته. فطبعا ده سلسله مهمه جدا وحرفيا بتعب فيها جدا والله. تمام؟ ولو عندك اي سؤال في اي حاجه يا رب تكتب لي في التعليقات وان شاء الله ارد عليك في اسرع وقت. فيا رب نكون استفدنا وبس. نكسب مع